شباب، هو سؤال واحد بسيط: هل كان في اداء اوسخ من كده ان احنا نكسب بيه؟ يعني كان في حاجه اوطى من كده؟ كان في حاجه اسفت من كده؟ ما انا ده مش مكسب، ده مكسب بحرق الدم. كل الناس اللي بتلعب فانتسي نركز بالله عليكم. حد مكابتن ماني غيري؟ وادام تراوري اتصاب، انا محتاج سالب 90 عشان اعدل التشكيله بتاعتي ونشتري ماني وصلاح. هيتقلق فيرمينيو. قال لك جن جنون الكوري. يا عم اقعد بقى. لكل الناس اللي اتفرجت على ماتش بيرنلي ومانشستر يونايتد، نركز بالله عليكم. وحقيقي احنا الحمد لله كسبنا 1-0 بس بأداء، يعني اقول اداء ايه؟ اداء دينا الشربيني في اي مسلسل فاشل ليها احسن من كده. ايه كمية الهبل ده؟ ايه كمية اللا تمركز ده؟ ده احنا ما عندناش ولا لاعب ارتكاز. احنا ما عندناش حاجة. راشفورد ولا لو مش عايز تلعب يلا ما تلعبش، ما تذلناش يلا. انت ايه القرف ده؟ ايه يا عم بتقدم كاكا في الملعب؟ ايه يا عم القرف ده يا عم؟ بتعمل بيبي وانت انت ماشي عندك تسلخات مش قادر تيجي. يا عم ما تلعبش بجد. ادائك زي الزفت، تقييمي ليك سالب 20. ايه القرف ده ايه يا عم ده يا عم؟ حد راجع بهجمه مرتده، معاك الوينج بترجع تسلمه للدفاع وماشي رايح فين؟ عندك موعد في طالب اوبر مثلا جاي لك بره؟ انا مش ايه ده؟ كرة بتجيلك قمة العشوائية، قمة الأنانية، بتلم في واحد تاخد التاني على الخط وللجنب وتزق. ما تباصي يا حبيبي. الفريق حرفيا مش ناقصك، حرفيا مش وقتك. بالنسبة لكابتن ماكتوميني، يسا انت بتلعب ايه في الملعب؟ معلش انا لا سيبك بقى من مكتوم، سيبك من الهبل ده، عشان 4 في خط النص مش فاهمين هم بيلعبوا ايه في خط النص. برونو دلوقتي بيلعب جناح، بيلعب على اليمين، المركز اللي على اليمين اللي هو مكان انطوني ده، انا ما بقتش فاهم مين بيلعب فيه. اي حد فاضي دلوقتي بيخش بيلعب هناك. شويه نلعب مكتوميني، شويه نلعب برونو، شويه نلعب مش عارف. احنا بنلعب اي حد. المركز ده يا جماعه فاضي، يعني هو مطلوب حد للمركز ده. ابعتوا السي في يا جماعه بتاعكم على الكارير بتاع مانشستر يونايتد. ايه يا جدعان ده؟ في ايه؟ حنبل ولا حنبل ولا اسم حضرتك ايه؟ مع احترامي لكل الجمهور التونسي اللي على راسي من فوق يا معلم، انت كنت بادئ الماتش كويس، بعد كده في توهان وسرحان، بعد كده نهيت الماتش الصراحه كويس، عملت ثرو حلو قوي لراشفورد، بدات تباصي، حسيت انك بدات تفوق في الاخر. انت تايه ليه؟ هو ده برضه دي مش غلطتك برضه. انا عارف ان انت لسه صغير ولسه سنك صغير ولسه بتفهم وبتتعلم والكلام ده كله، ومش مطلوب منك انك تلعب في ماتش زي ده خارج ارضك، او في ماتش زي اللي قبله انك تلعب اساسي او تنزل من الدكه دلوقتي. انت الفكره كلها ان لاعب حد تاني ارتكاز. لاعب برونو يا عم ارتكاز، يا عم لاعب برونو ارتكاز، ونزل يا عم، نزله ونزل حنبل في الشوط الثاني، هيبقى نازل فايق وفريتش وهيفيد الفريق. حرفيا مع احترامي لكل الجمهور التونسي، حسيت بتوهان جامد. انت كنت من افضل الناس على فكره في خط النص بعد برونو، وكازيميرو كان وحش برضه. والله يا جدعان ده في قرف، ده في بالهرسيا في الفريق، في دود اتأذ في الفريق يا جماعه. انا مش ايه يا جدعان ده؟ انا مش عارف اتكلم على مين ولا مين. العملاق صاحب السن، صاحب الرقم 35 في عمره، كابتن ايفنز. يا ابني انت من الجيل الذهبي والله العظيم، انت من اخر ذكرى السير اليكس. انا متشكر يا ابني، انت تقييمي ليك والله العظيم احسن لاعب في الماتش، جبت جون
اتحسب تسلل بسبب كابتن هويدا. كابتن هويدا انا جاي لك يلا هويدا، بس اصبري عليا. اتحسب تسلل بسبب كابتن هويدا. عملت واحده ثرو طاير كده للواد برونو. ايه العظمه دي يا ابني؟ ايه العظمه دي؟ وعملت واحده تانية بعدها بس اتحسب التسلل. شابوه يا ابني والله العظيم. في حاجه في مانشستر يونايتد اسمها ايه؟ اسمها التوليه يا اونانا. التوليه يا اونانا دي بتحصل كالاتي بالظبط. مش عارفين نطلع بالكوره فيها بلولي، تلاقي التوليه يا اونانا يقوم رافع واحده مرفوعه عاليه، انما تمام اترفعت. لا عندنا حد طويل بيستلمها، لا عندنا حد بيلعبها بالدماغ عدله لزميله، ولا عندنا اي نجم. بتروح الفريق التاني باختصار شديد جدا جدا جدا. الطوليه يا اونانا دي عامله زي يا مجدي الجلاد كده، اللي هو كتبه كلها مفروله، فالاستاذ بيقول له يا مجدي الجلاد، يا مجدي الجلاد، يا اونانا الطويله يا اونانا. كفايه طويله يا اونانا، كفايه طويله. بص رجلك مع انك انقذتنا في كام كوره النهارده. كفايه طويله والنبي. جبت لكم سبوره جديده عشان اشرح لكم الهبل اللي بيحصل. تمام. في كوره حلو، ده الجون، ده حارس المرمى. في كوره هنا جت لي راشفورد، تمام، في ال 18 كوره معاه هنا وهو داخل على الجون هنا. قام جاي له مين؟ انا مش عارف انت شايف ولا لا. قام جاي له برونو الناحيه دي كده، قاسم عليه، حلو. قام المعلم قام راعبها له هنا، ايه تاني؟ قام شايطها في الجون، قام الجون صدها. يا جماعه الكره دي كانت في يعني كان انفراد حرفيا في الدقيقه الخامسه اللي ضيعه برونو. وحلوه يعني، عجبني التمركز، وعجبني ان راشفورد لعب كوره اصلا لبرونو هنا، وقام برونو شاطها في الجون. ماشي نعديها. ها اللي بعده. في كوره تانية معلش ركز معايا. الكوره كانت مع بيرنلي هنا، الواد قام عامل عرضيه كده، حلو، للواد صاحبه، قام مباصي ضرب الدفاع بتاعنا في ثانيه. الكوره دي اللي قام شايطها وقام جايبها في العارضه، تمام. ده اونانا، حلو. انا مش ده اللي غيظني في الهجمه. مش ده اللي كل ده مش غيظني في الهجمه. انا مغيظني ان دالوت دايما مغطي التسلل. يا دالوت فوق، يا دالوت بالله عليك، يا دالوت انت مش بتغطي التسلل. انا بيبقى كل المدافعين ورا وانت يا دالوت سرحان. ما انا ماشي في سن ال20، سرحان في ملكوت الدنيا، مغطي اي حد ماشي. لو شجره واقفه هو مغطيها عادي. صباح الفل. انا شغال في باركن يا دالوت، والنبي يا دالوت انا بحمد الكره جت في العارضه يا دالوت، واتردت وقمنا مطلعين وحوار. يا دالوت ما تخليناش نتخانق بقى. طيب حاجه تانية معلش برضو كانت من اللي شلاني في الماتش. كان هويلاند هنا كده بالظبط، كانت الكره جايه علينا هجمه مرتده، قصدي احنا طالعين بيها هجمه مرتده، ماشي. هويلاند عمال يطلع لقدام، قدامه 2 مدافعين، تمام. على الوينج هنا برونو، وعلى الوينج هنا راشفورد. ده مكمل داخل على الاثنين. خلاص انت داخل موقف يا اسطى، حضن يا اسطى، باص يمينك يا اسطى، باص شمالك يا اسطى. لا انا هكمل، انا داخل على الجون اهو، داخل. اقفل دلوقتي، انا داخل على الجون يا اسطى. ما تباص يمين، ده في 2 قدامك. قعد يطول في الكوره لحد ما اتقطعت. يا عم ما تباص يمينك او شمالك يا عم. ده الكوره دي اللي برونو قعد يزعق فيها. كانت هجمه مرتده، 2 واحنا 3، واحد يمين واحد شمال، وانت جايب الكوره عليهم، وانت ما زال. بعد كده قعد يلف بالكوره، اللي بيعمل عمره بياخد 7 اشواط حوالين الكوره، عمال بيلف لي. لف يالا، لف كويس. كل اللي بكلمك عليه ده كان في الشوط الاول. الشوط الثاني بقى احنا على الله بقى. الشوط الثاني احنا نازلين ومستنيين اللي يحصل عادي. احنا بص احنا على الله، فاحنا مش فارق معانا حد. قمه عبث ينهر. ده بيرنلي اصلا فريق يعني ايه، بدنيا بيقع بسرعه جدا في الشوط الثاني. يعني احنا لولا النقطه دي، الفريق ده لو كان شد شويه
لو كان شد كان زمانهم جون ولا جونين. وحصلت وأونانا شال كتير واحنا عادي. وكابتن زحلي قال لي بره، كابتن 10 هاج ده. تمام يا كابتن باريزا، كابتن باريزا بره. يا كابتن محمد، عندنا تغييرات بره ولا احنا نسينا التغييرات؟ ما عندناش حد يا كابتن. خلاص بقى، خلينا بقى ايه، نشوف لما حد يتصاب نبدل. الدقيقة حاجة و70 ولا الدقيقة 80 ومفيش تبديل. يا عم جرب مرابط، يا عم جربه، يا عم نزله بدري شوية. نزلت فران الحمد لله لما رجليون قرب يتصاب، لما خد انذار وكان قرب يطرد. بعمل يقول لك والنبي يا كابتن طلعنا يا كابتن، والنبي يا كابتن. وانت اقعد يلا في الملعب، اقعد مش هطلعك. انا عارف ان احنا ما عندناش زفت دكه. ما تلعب يا عم جرانيتشو يا عم، ما تلعب في يا عم في 2 3 على الاقل بره. شباب احنا لا كنا مستحوذين ولا كنا بنلعب كوره احسن منهم ولا كنا حتى بنباصي ونوصل للجون اكتر منهم ولا عملنا. احنا جبنا الجون بس بجد، والجون التاني التسلل بس. وانا ليا برضو نقطه مع التحكيم. لو انت شفت في بي ان سبورت لما عرضوا ما بين الشوطين الكره بتاعت مان سيتي، نفس الكره بس التاني كان اكاي ولا كان اكي ولا اكانجي، كان هو اللي متسلل، وقام رافع رجليه كده من على الكوره والكوره دخل الجون. وكان بتسلل ايه وازاي بس يا شبر ونص يطلع اطول مني؟ كان تسلل ب 3 متر مثلا. تمام، قام رافع رجليه كده من على الكوره ودخل الجون. وقال لك الصدفه انه نفس الحكم. تمام، المره دي قال لك لا بقى، هو مغطي رؤيه الحارس. ماشي، ما هو احنا حظنا كده، لما الكره تبقى عندنا نبقى مغطين رؤيه الحارس، لما يبقى حد تاني يبقى الحارس شايف من على السطح، واقف من على السطح، واقف باصص على الكوره وشايفها، بيتفرج على ابن خالته وهو بيلعب. عادي يا عم عادي، بس في ظلم تحكيم اقسم بالله. الشوط التاني ده والله العظيم انا قاعد ملل شديد لدرجه اني كنت بفكر اقيل نص ساعه. بنلعب مش بتحفظ، احنا مش بنلعب، احنا خايفين نباصي، احنا خايفين نعمل هجمه مرتده عليهم لا يرجعوا بمرتده علينا. احنا كنا بنتخلص من الكرة حرفيا. برونو وجهة نظري ما كانش يلعب على اليمين خالص، كان يلعب في النص، كان يلعب ارتكاز ورا حتى شوية، كان هيبقى افيد واحسن بكتير. خط النص عندنا ده توهان في 4 بيلعبوا في خط النص وخط النص عندنا تايه. ما اعرفش نلعب ب9 في خط النص، يعني نلعب ب9 علشان يبقى في خط نص عندنا. مش فاهم، مش خط النص مبيبقاش موجود في كور كتير، بيبقى مفيش حد فعلا في خط النص، بيبقوا يا عند الدفاع يا عند الهجوم. خط النص ده صحراوي عرباوي. في نهاية الفيديو يا جماعة لو عجبك المحتوى اللي بنقدمه لايك وشير وسبسكرايب، وخلينا نوصل لأكبر عدد ممكن. كل الناس اللي بتلعب فانتسي نركز بالله عليكم، هتشتري ماني الجولة دي هيتألق صلاح، هتبيع ماني وتشتري صلاح هيتألق ماني. طب ايه الحل؟ الحل يا جماعة عشان ماني وصلاح يرتاحوا نشتري ماني وصلاح هيتألق فيرمينيو.